اهلا فيكم على البزركين. نصيحة من البزركين، اصحاب المحلات ما بيقولوا لكم اياها حتى تضاين عندكم الطناجر اللي معمولة من تefلون، هي حديد ومغلفة بتefلون يعني مثل التفال. هيدا لازم لما تشتروا الطنجرة او الصينية او المقلاية او الكسرول لازم دايما تحطوا فيها مي على الاخير، على الشفة بتحطوا مي، بتعبوها على الاخير وبتسخنوا، تغلوا المي النار تحت منها لتصير تغلي. بعد ما تغلي بتخلوها تغلي 10 دقايق. ليش بتعملوا هيك؟ حتى طبقة التefلون تخاوي مع الحديد، ما تعود تقبع، وساعتها بتضاينكم بلاوي. لما تقشر ما لازم تقشر، هي مصممة لما تقشر، فبتضاينكم 10 سنين و15 سنة. هيدي أحسن نصيحة من البزركين لتضاينكم طناجر التفال. عنا بالبزركين كل أنواع الطناجر، كل القياسات، في عنا صواني للفرن كمان تفال. عم نحكي على كل شيء معمول من تفال لازم قبل أول استعمال يتعبى مي وينغلى لمدة 10 دقايق. وأهلا وسهلا فيكم بالبزركين. للدليفري رقم التليفون 818263 5.